السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدراري، اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ معكم يوسف، قناة انفو موطو. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على موتور TCX فيستاني R 50. كاين ال R 50 وكاين ال S 50. ال R 50 هما الموديلات جداد، هذا موديل 2017، وكاين ال S 50 هما الموديلات القدام. المهم الدراري، غير تبع الفيديو حتى الاخر وغادي تعرف بزاف المعلومات وبزاف الحوايج اللي غادي ينفعوك اللي في هذا الموتور هذا. يعني الناس اللي باغيين يلا يشتروا هذا الموتور والناس اللي عندهم تساؤلات حول هذا الموتور غادي يلقاوهم في هذا الفيديو ان شاء الله. ما تنساش الدراري، كاينه page فيسبوك وكاينه page انستغرام اللي بغى يتواصل معايا، وما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne. المهم الدراري، هذا هو الموتور. هذا الموتور ديال واحد الدري صاحبي اللي سميتو يوسف نادي. غنخلي لكم فيسبوك ديالو في ال description، اللي بغى يتواصل معاه الدراري مرحبا. المهم الموتور هو هذا الدراري، كيف ما كتشوفوا عنده هذيك الطيارة اللور هنايا، عنده الفرانات بجوج في اليد وبجوجهم disque. كيف ما كتشوفوا، ها هو ال frein القدامي عنده disque. صراحة ال frein disque هو احسن frein، ومن الاحسن ما عندوش frein في الرجل. كيف ما كتشوفوا، من الاحسن الدراري الفرانات يكونوا في اليد، ديما كنقولها لكم. ها هو ال frein اللوراني تا هو disque. وفيه واحد المانيطه او ال coffre، ها هي كتحل بالساروت هنايا. صراحة هاد المانيطه كتنفع بزاف، تقدر دير فيها الوراق، تقدر دير فيها السوارت ديال الموتور، تقدر دير فيها شي سخره، المهم اغراض ديالك وصافي. يعني تقدر تجي في اي حاجه. هنا فين كيدار l'essence الدراري. كيف ما شفتوا هما هنا حاطين السوارت هنايا. هاد الموتور هذا اللي الثمن ديالو 9000 درهم، l'assurance ديالو كانت 700 درهم، دابا ولات واقيلا 1400 درهم. دابا غادي نمشيو نشوفو الطابلو ديال الموتور، نشعلو الضو ديال الموتور باش يبان لينا. المهم الدراري، هنا عندنا هنا في اليمين ديال الطابلو كيتافيشي لينا ال kilométrage، يعني شحال ديال ال kilométrage ضارب، وكتافيشي لينا ال volume ديال l'essence والفيتاسات اللي كتمشي بهم، واش première ولا deuxième ولا troisième، كلشي كيتافيشي تمايا. هنا الوسط كيتافيشي ديك السرعة اللي غادي بها. عندنا هنا compteur aiguille. هنا على اليسار كاين ال phare وكاين phare code وكاين l'essence. هنا غنجربو الضو، غتشوفو الضو واخا بالنهار ما غاديش يبان مزيان. هنا مشعل الاضواء والوضع. هنا الكود، غادي نشعل phare، ها هو ال phare، ما غاديش يبان مزيان مع بالنهار، خاصو بالليل باش يبان. المهم الضو ديالو راه مزيان. دابا غنديماريو الدراري. واحد الحاجة زوينة فيه اللي كتميز على الموتور الاخرين، فيه هاد ال piquet هادي اللي هبطتي كيسكت الموتور، يعني الموتور ما ديماريش اللي كان piquet هابط. وهاد القضية راه مهمة بزاف. علاش؟ حيت شحال من واحد كينسى الموتور ديالو، كينسى ال piquet هابط وكيصدق ملي كيبغي يدور كيصدق قالب الموتور. انا شحال من مرة كنساه هابط الصراحة. يعني فيه هاد القضية زوينة بزاف. كيف ما كتشوفوا تطلعنا ال piquet على démarre الموتور، الصويت ديالو هو هذا كيف ما كتسمعوا. السرعة ديالها هذا راه الماكينة ديالو 49 سي سي، يعني السرعة ما غتفوتش 80 كيلومتر في الساعة الا الا كانت بريباري. راه بطبيعة الحال بريباريتي راه غادي يولي يشد اكثر. كاين الموتور هو هذا، بنوات عنده T plus. البلاكه اللي بغى يصوب لي البلاكه راه 120 درهم البلاكه. هادشي اللي كاين الدراري. اللي عنده شي سؤال او عنده شي حاجة بغى يسول عليها يسولني في commentaire، او كما قلت لكم يسول الدري مول هذا الموتور، يعني بغى يسول عليه. كاين الفيسبوك ديالو غنخلي لكم في ال description لتحت، غتهبط لتحت غتلقى ال lien ديال الفيسبوك ديالو، تما غادي تسولو. الدري سميتو يوسف النادي. ما تنساوش الدراري تابوناو عندي في la chaîne، كاينه page فيسبوك وانستغرام، اللي بغى يدوي معايا في فيسبوك مرحبا. فيسبوك هو انفو موتو اكراك بي. شكرا الدراري على المتابعة، وكنشكركم بزاف على هاد المتابعة هادي. تهلاو الدراري في راسكم، الله يعاونكم.